القوية نتاع النادي الصفاقسي يظهر لي، معناها هدف، معناها كانه ضيع، soi-disant كانه ضيع الانتصار، كانه الفريق خاف شوية من التراجي، تراجع، هذاك يمكن اسباب الهزيمه. والله صحيح، كي تشوف معناها كنا احنا سباقين، سجلنا الهدف الاول، بعد تراجعنا شويه، قبلنا برشا لعب. تقبل لعب automatiquement باش تقبل اهداف. الترجي عدلت وبعد قعدت تلعب attaque par attaque. هذيك هي l'Espérance قعدت مركزة اكثر منا، كانوا كيما نقولوا حبوا يربحوا اكثر منا، كنا احنا ناقصين شويه، ثم شوية naïveté، عرفوا كيفاش يستغلوا الاخطاء نتاعنا، سجلوا هدف ثاني واللي هو قعدوا يستحفظوا. كان نجم تجينا معناها كنا نخرجوا minimum nul، لكن الله غالب ما وفقناش ربي. ان شاء الله نكمل نخدموا رواحنا ويجي خير ان شاء الله. يظهر لي هزيمة توجع وهزيمة ثانية على التوالي مش باش تفرح برشا جمهور النادي الصفاقسي. صحيح توجع برشا، surtout هزيمتين ورا بعضهم، ونعرفوا كان معناها ربحنا زوج ماتش هذوما رانا نتكلاسيو معناها ثانيين وحدنا و plus قرار نقربوا لل club. الله غالب ما نش ناقفوا لهنا، هذيك هي الكرة، كل واحد يراجع روحه، جوارات، الناس كل تراجع روحها، وان شاء الله القادم خير وكا. فرجاني ساسي اليوم مش في التشكيلة الاساسية في مباراة يظهر لي هو استناها باش يلعب المباراة هذه، شنو هو الاسباب فرجاني؟ تو اي joueur يستنى الماتش هذاك، الماتشات الكبار، معناها اي joueur يحب يلعب الماتشات الكبار. surtout بالنسبة لي انا حبيت نلعب، لعبت قبل الماتشات الكبار ومعناها ونحبوا الماتشات الكبار هذوما. لا غالب اليوم ما لقيتش روحي موجود، لقيت روحي على الاحتياط. نتقبل اختيارات المدرب اللي هنا ما نتصورش معناها choix tactique. en tous les cas واحد ديما يخدم على روحه وديما موجود، وان شاء الله ان شاء الله قادم خير وكاو. اعتقد فرجاني اللي معناها المدرب لا حول ولا قوه، معناها ذول اللي تفرضت عليه معناها. والله ما نعرفش، معناها انا اللي نعرفه ان خاطر سمعت قال هو choix tactique واللي هو مش حاضر، وكان حاضر وقاعد نخدم على روحي في sérieux. في بالي كنت نجم نعاون اصحابي، واليوم ما لعبتش، معناها ما نعرفش شنو هي الاسباب. en tout cas ديما نخدم على روحي. جاني تشوف هكا فما حلول في الافق بينك وبين هيئة النادي الصفاقسي؟ خاطر ما نتصورش باش تواصل الوضعية كيما هذه، لا في مصلحتك انت لا في مصلحة النادي الصفاقسي. في بالي الموضوع هذا حكينا فيه وعندنا برشا، الامور واضحه. قلت لهم انا نخرج ان شاء الله باب الكبير، نجيب لكم offre في الماركات هذا ونخرج على روحي، وان شاء الله والناس الكل تربح، انا نربح ونمشي نشوف مستقبلي ونحسن روحي ونطور. هذا اللي في بالي به معناها، وكان ما سالش ربي في حاجة لبرا يعني قاعدين لهنا، وان شاء الله نلقاو حل مع صفاقس. بحقيقة العروض وين وصلت في والله من نجم نقول لك حتى شيء، ثم مثلا ثم صحيح les contacts. انا ما نتكلم ما نحل فمي كان كي يبدا ثم حاجة sûre، ما نحبش الكلام ياسر او ثم وعندي او درا شنو. نهار اللي صح في جمعية تو نتكلم. من داخل تونس فماش عروض؟ لا، ما ثم شيء. النادي الافريقي ما فماش عروض؟ فماش. والترجي؟ ما ثماش، فماش. ميرسي.